اسعد العيداني ورشيد فليح خلي يسمعون. احنا زلم ما ركضنا صدمة، جردناهم مثل الغنم، مثل الغنم طلعوا من الساحة مثل ما ركضونا البارحة واستغلونا لين كنا اعداد قليله. يلا وينهم هسه؟ مخانيك.